نجيب لك ال préparation تاع ال fondant. Fondant chocolat. Sans sucre chef هذايا. Sans sucre. Très bien، ساهله كيف كيف، تحضر في 5 دقائق. هاي لهنا ونجيب لك les mini croissants، الحاجة باهيه فورنيتو سهلت علينا، عاملينهم حاضرين. كرواسون حاضر. Donc عليه كان يحل الباك ويحط croissant surgelé. ساهل ياسر حتى استعماله، معناها تحل الباك وتحط في البلاتو نتاعك Directement. Directement. Donc عندنا الحاجات هذه الاساسية باش نخدموا بها. Donc وعندنا cette machine. Donc الركاضه نتاع شنايدر هذيا فيها six vitesses، سهلة pratique، très bien. به. Donc اول حاجة باش نعملوها جولدينا بلوس. جولدينا بلوس. Très bien. نسخنوا ال poêle نتاعنا شوية. هاي chef. Donc باش نستعملوا جولدينا بلوس 100 غرام، باينة déjà 100 غرام كي شفتها. نص ال boîte. واضحة. Très bien. به. Voilà. Donc 100 غرام جولدينا بلوس. Voilà، donc باش نذوبوا cholestérol. Voilà. C'est très important. هذه نجموا نستعملوها للجماعة اللي عندهم مرض السكري والا زاد اللي يحبوا حتى اللي ياكل ناقص السكر مستحسن انه les sportifs اللي يحب يعمل في الريجيم. حتى الناس العادية مستحسن تنقص في السكر. نقص في السكر الابيض. هاي سيدي هذه ال préparation نتاعنا حاضره. بسم الله. Très bien. ناخذوا البلاتو، نحل كان ال paquet نتاعنا. ال paquet قداش فيه من كعبه شيف؟ فيه 3 pains au chocolat و 3 كرواسون. معناها نجمو نمدو الكعبات اللي نستحقوهم ونرجعو لبقي. نعملو 3 pièces من بعدهم بعضهم، نعملوهم نخليهم يعملوا نخليهم تاعهم. Voilà.